Les amis, هذه واحد لا فيديو ميز جور ديال لي جيتواي دو بايمون ديال لي بانك فيرتوال باي بال سترايب ترانسفير وايز بايونر كيفاش كيخدم هذا لو موند كامل كيفاش يمكن لك ترولي بيناتهم كيفاش يمكن لك تدخل الفلوس ديالك للمغرب كيفاش يمكن لك تخلص لي فورنيسور ديالك ميزاجور كبيره هاد لي ميزاجور تري امبورطونط علاش داكشي اللي كنخدم هادي 6 شهور ولا هادي عام ما كيبقاش خدام دابا دونك دائما بقى تتبعوا لي ميزاجور دونك اللي ما كنتيش ابوني ابون توا باش دائما بقى يوصلوك لي نوفوتي في هاد لو موند ديال لي بايمون ديال لي جيتواي. Alors, غادي ندوزو l'écran باش نوريك داكشي avec des schémas باش تفهم plus facilement. Alors, من هاد الجهة عندنا ce qu'on appelle les portefeuilles virtuels ou là ce qu'on va appeler des banques virtuelles. Alors, هادو ماشي بانكا بحال السياج، non. C'est juste des portefeuilles mais de toutes les manières كيخدموا exactement بحال des banques غير هما ما عندهمش ستاتيو ديال بانكا. كيفاش كيخدموا غادي تقيد عندهم تري فاسيلمون غادي يطلبوا منك الباسبور ديالك اولا لا كارت ناسيونال و tu peux ouvrir un compte normal. Alors c'est pas un compte بحال كيما قلت لك بحال السياج ولا بحال البنكه c'est un compte virtuel بحال portefeuille électronique. دونك غادي يصلحوا لك باش تستوكي فيهم الفلوس وباش تدخلهم باغ لا سويت للمغرب تشري بهم طونوبيل تشري بهم موطور تجوج بهم دير بهم اللي بغيتي تشري بهم ماكله tu peux faire ce que tu veux. L'autre avantage ديالهم c'est par rapport للناس اللي كي سون نوماد كيعيشوا في المغرب في تايلاند في d'autres pays c'est-à-dire كيتحركوا ce qu'on appelle digital nomade ما كيكونش بلاصه وحده كتكون عنده لا بوسيبيليتي باش يتحرك في جيوغرافيكمون اللي كنقول لكم لا ليبرتي جيوغرافيك. دونك افيك هاد لي بانك هادو ترانسفير وايز او بايونير غادي يمكن لك تكون عندك اون كارت ويمكن لك تسكن مومونطانيمون في شي بلاصه وبقى تصرف بلا كارت دو كريدي فاهم سكون ابل كارت دو كريدي هي سي اون كارت دو ديبي يمكن لك غير تجبد بها الفلوس ملي كيشي اوتوماتيك باش فوالا تسافر تخلص الطيارات تحرك تاكل دير اللي بغيتي uniquement بهاد لي بورتفوي فيرتوال. الوغ غادي نعطيك لي زافونتاج ديالهم و لي انكونفينيون ديالهم et ce que tu peux faire avec. Alors نبدلو la couleur. Alors premièrement le plus simple pour المغاربه هو بايونير باسكو بايونير بوحدو اللي غادي يعطيك اون كارت سير كتدخل لادريس ديالك ديال المغرب وغادي يصيفط لك اون كارت للدار ديالك فوالا. لا سول كونديسيون هي انك تكون عندك $100. علاش هاد ستيلو كيكتب باش بحال هكا ما فهمتش علاش المهم ستيلو قاقله قرب يسالي داكشي باش كيكتب بحال هكا $100. دونك خصك عندك $100 في الكونت ديالك. هاد $100 ماشي غادي يصيفطها لك شي صاحبك بايونير ولا نو غادي خصها توصلك سوا من سترايب سوا توصلك من فايفر سوا توصلك من غورو سوا توصلك المهم شي بلاتفورم ديال لافيلياسيون ولا شي بلاتفورم ديال الفريلانس باش ياكتيفيو لك هاد لا بوسيبيليتي. هاد القضيه شحال دي ما كانت غير كتدخل كتقيد كتصيفطوا لك لا كارت ولكن بويسكو بون وصلهم بزاف ديال لي دوموند كيوليو كيليميتيو سادير ما كيبغيوش اي واحد جا ما عنده التريال تماك وما عمرو ما غادي يدير فيه شي حاجه يصيفطوا لا كارت كي نورمال باسكو لا كارت سي دي فري سوبليمونتير بور كيف كي امبريميوها وكيصيفطوها وداكشي كامل دونك سا كوت دو لارجون. دونك قاطعين هاد القضيه هادي الا ما عندكش فلوس في الكونت. Si tu veux obtenir la carte Payoneer سهله غادي تمشي لفايفر تحل الكونت فايفر ديالك tu vas relier Payoneer لفايفر غادي تقول لشي صاحبك ولا راسك سكي ان بو ديفيسيل جينيرالمون باسكو فايفر غادي يقول لك تخلص راسك يفون با اكسبتي دونك شوف شي صاحبك يخلصك واحد $120 دوز لك الكونت فايفر ديالك غادي تسنى واحد 15 جور ولا 14 جور تقريبا غادي يهزو دوك الفلوس وغادي يصيفطوهم لك لو كونت بايونير ديالك وغاتاكتيفي لك لا كارت تشوفو لا ريسيفوار. مي بون غادي دير هاد القضيه هادي الا كنتي فريمون كتخدم سوغ انترنت الا ما كنتيش كتخدم ما عندك ما دير بلا كارت فهمتيني ماشي غير باش بون سا سير غيان دو تو. لا دوزيام بوسيبيليتي هي ترانسفير وايز. الوغ ترانسفير وايز supérieur en termes de service البايونير باسكو فريمون يمكن لك دير دي فيغمون انتر كونت بحال دابا تصيفط لصاحبك البايونير ترانكيل ترانسفير وايز ترانكيل سمح لي تصيفط زعما من ترانسفير وايز لترانسفير وايز. Tu peux recevoir des virements bancaires مثلا من des clients اللي عندك في l'Europe ولا شي حاجه فاسيلمون كيدخلوا لك sans problème بحال اللي عندك اون بانك تماك. على ديفيرونس ديال بايونير الا بغيتي تصيفط مثلا لشي صاحبك غادي يعطيوك واحد لا ليميت غادي يقول لك الا ما وصلتيش $5000 ديال لي زانكيسمون ما كتكونش عندك ديك لوبسيون. C'est pour ça que je préfère TransferWise في الخدمه ديالهم et même في l'interface même في support وحتى السبور صراحه بايونير مزيانين mais j'ai une préférence pour TransferWise. Le seul défaut de TransferWise
هو انك ما يمكنلكش توصلك لاكارت في المغرب، كيصيفطوها لك الا كنتي في الانجليز. كاينه اون تكنيك بور كونتورني هذه القضيه هذه، سي تو فو لا فير فيلا ما كنصحكش بها، هي انك تعطيهم ادريس ديال يو كي بوست بوكس، سيرفيس بوستال كتشريه في اليو كي، كتدخل لادريس. مي اتونسيون الا مشاو طلبوا منك اون دوموند ديال جوستيفيكاتيف ولا مشاو عاقوا بك ولا شي حاجه، باسكو انتردي هما في لي كونديسيون جينيرال ديالهم كيقول لك ممنوع انك تدخل بواط بوستال تماك زعما، باسكو سي با اون فري ادريس. الا مشاو عاقوا بك غادي يضربوا عليك افي، سادير ممنوع عليك تشد بايونير. شحال من واحد كنعرفو وقعت له tu peux la faire si je veux prendre هاد لو ريسك، ولكن الا مشاو ضربوا عليك راه كيضربوا على سميتك، سادير ما عمرك ما تعاود تدخل البايونير الترانسفير وايز جامي. اي بايونير تا هما شحال من واحد جراو عليه افي باسكو دار مثلا دو كونت بحال دو كونت بيرسونيل. دونك فريمون il faut faire très très attention مع هادو، باسكو كيشمو فيك شويه ديال الفانت صافي غادي يسدوا عليك. كاين باي بال تا هو ساهل باش تحلو، تري سامبل تري اوتيل باسكو بزاف ديال الناس كيخدموه، تري سيكوريزي، فيه شويه لي فري زايدين، مثلا كون تو ريسوا لارجون كيكونوا زايدين لي فري بارابور لهاد لي دو سيستيم. لا سول ديفيرونس اللي بينو وبين هادو بون هو ما فيهش لا كارت، ما كتوصلكش اون كارت، سي كو باي بال gateway. Alors, شنو كيعني gateway? Gateway, c'est un moyen qui va te permettre d'être payé sur un site. مثلا غادي نشد بايبال، غادي نانستاليه في شوبيفاي ديالي، والناس يمكن لهم يدخلوا يشريو لو برودوي يخلصوا في بايبال ويوصلوني الفلوس. chose pas possible مع هادو سي جوست دي بورتفوي فيرتوال. شنو اخر عندنا؟ بايبال كيدير الهولد، الا كنتي مثلا تو ريسوا دو لارجون غادي يقدر يدير لك الهولد بور فيريفي، باسكو جينيرالمون ملي كيصيفط لك شي واحد الفلوس كيتحسب كوم اون فونت دو مارشانديز ولا اون فونت دو سيرفيس. الا مشى هذاك اللي صيفط لك الفلوس وشحال من واحد كنعرفو وقعت له هذه القضيه هذه، كيصيفط له شي واحد الفلوس في بايبال اي جوست ابخي كيطلب الغومبورسمون، كيقول لهم هذاك راه ما صيفطليش السلعه، واخا هو راه غير اون ترانزاكسيون مثلا شي خدمه فريلانس شي لوغو ولا شي حاجه فيرتوال، il peut demander le remboursement. عنده une durée ديال 180 jours، 6 شهور غادي يمكن له يدوموندي le remboursement. très simple parce que PayPal غادي protéger l'acheteur plus que le vendeur. Pourquoi? Parce qu'il sait que le vendeur محتاج de toutes les manières PayPal, donc انت محتاجو alors que l'acheteur ما محتاجوش، il peut passer par autre chose sans problème. donc هما غادي يحميو l'acheteur اكثر من le vendeur. غادي نشوفوا دابا كيفاش يمكن لك دير لي ترانسفير دارجون بين هاد لي 3 بانك فيرتوال. لي ترانسفير دون تو لي سونس ممكن، يمكن لك تصيفط من بايونير لترانسفير وايز، واخا غادي يقدو في الاول يقولوا لك عطينا جوستيفيكاتيف اي تو فا جوستيفي، غادي يخليوها لك جينيرالمون. كاين اللي كيتعكسوا ماشي شويه، مي شوف لو بلوز امبورطون في هذا لو موند ديال الانترنت هو ان فاش كيصيفطوا لك واحد الدوكيومون شدو قراه. شحال من واحد انا كيجي عندي كيسولني عافاك شنو ما جو سي با مصيبه وقعت لي هنا، هو ما وقعت له حتى شي حاجه غير كيشد مايل ما كيعرفش يقراه، يشد مايل قراه. الا ما كنتيش كتعرف تقرا لونجلي ديه لجوجل ترانسليت ولا ديه لديبل ودير تراديكسيون وقرا اش كيقولوا لك. غادي يمكن لك اوسي تمشي تهضر معاهم في السيبور. كاع هاد لي بانك عندهم دي سيبور تشات، غتهضر معاهم الله يخليك فوالا شنو المشكل وغادي يحلوا معاك داك المشكل سون بروبليم. هما شوف ils sont pas là باش بقى غير يسدوا لي كونط للناس، لا ils sont là باش تخدم دو مانيير ليغال وباش تخدم دو مانيير بروبر تو سامبلومون، باسكو كيخافوا من لي فرود، كيخافوا من البلانشيمون، كيخافوا من حوايج بحال هكا. دونك الخدمه ديالهم هو ان يشدوا ديك الخدمه تمشي لا بلو ليغال بوسيبل. الوغ يمكن لك اوسي دوز الفلوس من باي بال فيغ ترانسفير وايز اي فيغ بايونير، كيشدوا لك 1% ملي كدير لا ترانزاكسيون. tu relis مثلا الكونت ديالك باليو اس دي هنايا مع الكونت ديالك اليو اس دي هنايا اي tu fais la transaction غير كتمشي لك 1% سكي تري بو. يمكن لك اوسي تصيفط فيغ لي بنك ماروكان من باي بال من ترانسفير وايز من بايونير، كتصيفط فيغ لي بنك ماروكان كتحسب داك الطو تشونج، كيشدوا واحد لا كوميسيون ديالهم البنكات المغرب والبايونير، المهم كل واحد كيشد لا كوميسيون ديالو. سي با كيلكو شوز دينورم
شي حاجه قليله بزاف هادشي كيخدم سون بروبليم بلا مشاكل ولا والو. الوغ دابا ندوزو لا بارتي جيتواي. الوغ لي جيتواي شنو هما؟ سي كيما قلت لك توت الوغ سي دي سيستيم كو تو فا امبليمونتي في لو سيت ديالك بور ريسيفوار دي بايمون. الوغ الا دخلتي مثلا باش تشري في ان سيت سي هذاك لو بوتي كاري اللي فيه كتدخل السميه النيميرو ديال لا كارت باش دوز لا ترانزاكسيون. الوغ المشهور في هاد لي جيتواي دو بايمون هو سترايب، سي لو بلو كونو وهو اللي كيبغيو الناس ديال الاي كوميرس يفول لوبتونيغ. هذا هو الفيزا. لا بلوبار دي جون اللي كنتبع في لي كوتشينغ ديالي ولا في لو جروب ملي كيشدو سترايب كتجيهم واحد الفرحه كبيره كيبوستي واو فوالا راه شدينا سترايب. بوركوا؟ باسكو بحال تقول واحد الساروت كيخليهم يدخلوا في العالم ديال الاي كوميرس يبوف انكيسي لي بايمون اي ايزون ريزون باش يفرحوا. سي نورمال باسكو سترايب بحال تقول هو الساروت اللي كيدخلك للعالم ديال الاي كوميرس ديال بصح باش تكون بروفيسيونيل. باسكو خصك تعرف ان 70% ديال الناس غادي يفضلوا يخلصوا بلا كارت ديالهم سادير كارت بانكير كونتر سولمون 30% عند باي بال. باي بال زوين، انا عزيز عليا بيرسونيلمون حيت كنجي نشري مثلا سور ان سيت جو بريفير اشتي باي بال. بوركوا؟ باسكو كيما قلت لك باي بال te protège en tant qu'acheteur. C'est-à-dire il a مشى داك لو كليون ما صيفطلكش لا مارشانديز ولا وقع ان بروبليم tu peux demander un remboursement et tu as ton remboursement généralement très vite. Chose un peu plus compliquée مع la carte bancaire parce que dès que ça tu dois contacter la banque. المهم فيها بزاف ديال les étapes. Alors Stripe كيما قلت لك c'est le meilleur gateway ولكن il faut respecter certaines choses. Alors généralement الناس اللي كندير لهم لاكومبانيمون في لا فورماسيون كنتبع معاهم لي زيتاب كاملين باش يشدوا سترايب وباش يبقى عندهم سترايب باسكو لو بلوز امبورطون هو ان سترايب يبقى عندك دون لو فيوتور باش تبقى خدام به. Alors هادو علاش درتهم لك مع باي بال مع شوبيفاي هنايا باسكو جينيرالمون سي لي دو سيستيم اللي كيمشيو سور لي سيت شوبيفاي. Alors شوبيفاي باش عزيز عليا باسكو tu peux intégrer très facilement un gateway. Alors que ça soit Stripe ou la PayPal كتدخل tu appuies sur un bouton ou qui te connecte بيناتهم. Tu n'as pas besoin de coder, tu n'as pas besoin de faire appel لواحد développeur ولا شي حاجه باش intégrer لك Stripe في le site ou la PayPal. C'est très très intéressant. Alors غادي نوريك دابا une transaction type بحال ان exemple de transaction اللي كيوقع فاش كيكون عندك un site e-commerce وكيجي ان كليون كيشري من عندك. الوغ مثلا صايبتي لو سيت شوبيفاي ديالك حطيتي ان برودوي بحال هكا كيتباع $10 سور لو سيت ديالك كيجي لو كليون غادي كيشري بلا كارت ديالته انت الفلوس كيدوزو في وسط سترايب كيشدهم en fonction ديال لو بلان ديالك. ما غاديش ندخل في لي ديتاي سوا 2 جور سوا 3 جور سوا 7 جور en fonction ديال شنو عندك. ensuite غادي دوزهم سوا البايونير سوا الترانسفير وايز. C'est à toi de choisir. ملي كنصايب معاك سترايب généralement je te conseille باش تدخل TransferWise. Mais après bon c'est des détails. Bon. Une fois كيوصلوك الفلوس للTransferWise tu pourras acheter avec ta propre carte directement le produit ديالك في AliExpress اللي كيدير $5 وتصيفطو للكليون ديالك. لو كونساي اللي نعطيك هو انك ما تستناش حتى يدخلوك الفلوس في الكونت ديالك عاد تشري. نو دائما يكون عندك واحد فون دو رولمون tu es prêt à acheter. وصلتك une commande tu exécutes la commande داك النهار باش ما تسناش عاد يوصلوك الفلوس من سترايب الترانسفير وايز عادي يوصلوا للفوندور عادي يدوز لا كوموند. نو باسكو جينيرالمون ça va prendre beaucoup de temps ولو كليون ديالك ما يعجبوش الحال. دونك tu reçois la commande avec ton fond de roulement كتشري لو برودوي كتصيفطو للكليون ديالك باش كيوصلوا لو بلو فيت بوسيبل. دونك فوالا كيوصلوا et toi tu prends la différence très rapidement. Voilà les amis, j'espère تكونوا فهمتوا هاد لي سيستيم كيفاش كيخدموا. j'espère نكون وصلت لكم الميساج. حاولت نكون لو بلو سامبل بوسيبل حاولت نخدم لي تيرم لي بلو سامبل. ولو كونساي اللي غادي نعطيكم هو دائما الا بغيتو تقيدوا في هاد لي سيرفيس اللي وريتكم دائما دخلوا لي دوني ريال ديالكم. دخل السميه ديالك دخل لادريس ديالك داكشي ريال ما تمشيش تعطيهم شي حاجه ما كايناش باسكو تري رابيدمون غادي يطلبوا منك دي فيريفيكاسيون غادي يقدروا يطلبوا منك الباسبور السيان البيرمي. الوغ اتيتر ديكزامبل المره الفايته الناس اللي متبعيني في انستغرام راه يكونوا شافوها. انستغرام ها هو الا ما كنتيش متبعني بايونير طلب مني باش نصور له راسي هاز باسبور هنايا وهاز واحد الورقه فيها لا دات دو جور باش يكونوا سور بين انا هذاك كنصور الباسبور ديالي في ذاك النهار. دونك
دوك الناس اللي كتبلوكاو لهم لي كونط اللي كيجريو عليهم وداك الشيء كامل جينيرالمون كيكونوا ماشي تري ليغال ما كيعطيوش شي حاجه ما كايناش دونك انت ما تصدعش راسك عطيهم داكشي اللي طلبوا منك عطيهم داكشي ليغال داكشي ديالك وغادي تخدم مهني ترانكيل جينيرالمون الا كنتي ليغال ريغلو راه ما يوقع لك حتى شي مشكل دونك فوالا الا ما كنتيش ابوني لاشين ابونطوا راه دائما كنبارطاجي دي شوز بحال هكا دير شي لايك لا فيديو ça m'encourage باش نبقى نبوستي plus souvent si tu veux t'inscrire في les formations ديال الاي-commerce راه كاين le lien dans la description c'est très simple كتهبط la description كتكليكي على داك le lien et tu t'inscris راه كاين تماك السبور غادي يهضر معاك في واتساب il va t'orienter باش يوريك لي زيتاب ا سويفر اوتر شوز كاع هادشي اللي هضرت عليه في هاد لا فيديو هاد لي سيرفيس كاملين داير لهم لي ليان لتحت بالديتاي بو كومون سانسكرير علاش كيصلاح المهم كلشي كاين تماك غادي تهبط عطي تغوبوزي tu prends ton PC جينيرالمون كنصحك تخدم في بيسي باسكو في التليفون داكشي كيبان صغير سي با جينيرالمون هاد لي سيرفيس كاملين ما كيكونوش ادابتي بزاف ديال لي فونكسيوناليتي ما غاديش يكونوا في التليفون دونك خدم في بيسي tu t'inscris il a طلبوا منك شي ورقه صيفطها لهم et ça va se passer très très bien à bientôt les amis ciao